في أيام الضباب العتيقة، حين كانت الغابات تهمس بأسرار الفرسان والسحرة، وكانت القرى تختبئ خلف أسوار خشبية متآكلة، عاش في قرية الوادي الفقيرة رجل يدعى غالب الحطاب. كان غالب رجلاً في 40 من عمره، طويل القامة، عريض المنكبين، ذا لحية كثيفة مليئة بخيوط الشيب المبكر التي لم يستطع إخفاءها. وجهه محروق من الشمس والرياح، وعيناه بنيتان داكنتان تعكسان حكمة السنين وتعباً لا ينتهي. يرتدي غالب معطفاً قديماً من جلد الغزلان المهترئ مليئاً بالرقع، ويحمل فأساً ثقيلة صدئة السنون يعتني بها كأنها رفيق عمره الوحيد. وقبل أن نكشف الستار عن السر الذي غير كل شيء في القصة، اذكروا الله وصلوا على رسول الله في التعليقات لتطييب القلوب، واشتركوا في القناة فوراً لأن القادم سيحبس أنفاسكم. كانت قرية الوادي تقع في أقصى حدود المملكة الوسطى، محاطة بغابة الظلال الشاسعة التي يقال إنها مليئة بالأرواح واللعنات. كان أهل القرية يعيشون على الزراعة البسيطة والرعي، وقليلون هم من يجرؤون على دخول الغابة بحثاً عن الحطب أو الصيد. أما غالب فكان يعتمد على مهنة الحطابة ليطعم عائلته. كان يخرج كل صباح قبل الفجر، يقطع الأشجار الميتة أو الجافة، ثم يحملها على ظهره أو على عربة خشبية قديمة إلى السوق في القرية المجاورة. لكن المال الذي يحصل عليه كان قليلاً، يكاد لا يكفي لشراء الخبز والحساء الذي يقيم أود عائلته. في كوخه الطيني الصغير الذي يقع على حافة القرية، كانت تنتظره زوجته عائشة، امرأة رقيقة الهيئة شاحبة الوجه من سنوات الجوع والتعب. كانت عائشة تحيك الثياب وتعد الطعام البسيط من الشعير والجذور التي تجمعها من الحقول. وابنتهما الوحيدة روضة، فتاة في 10 من عمرها، ذات شعر أشقر طويل متشابك وعينين زرقاوين بريئتين. كانت روضة تحب والدها حباً جماً، وتنتظره كل مساء عند باب الكوخ، تحمل له كوباً من الماء البارد أو قطعة خبز جافة إن وجدتها. كان الشتاء يقترب بسرعة في تلك السنة، عام 1347 ميلادياً. الرياح الباردة تهب من الشمال، تحمل معها رائحة المطر والثلج القادم. كان غالب يشعر بالقلق الشديد، فالأرض لم تعط محصولاً جيداً ذلك العام بسبب الفيضانات الصيفية، والأمير المحلي الطماع كان يطالب بضرائب باهظة. إذا لم يجد حطباً كافياً لبيعه، فإن عائلته ستواجه الجوع الحقيقي خلال الأشهر القادمة. في ليلة من الليالي، جلس غالب أمام النار الضعيفة في الكوخ يحدق في اللهب المتمايل. قالت له عائشة بصوت هادئ: غالب يا زوجي، لا تذهب غدا إلى الغابة العميقة. يقول الناس إن الذئاب أصبحت أكثر جرأة، وإن أرواح الفرسان المفقودين تتجول بين الأشجار. ابتسم غالب ابتسامة مريرة وقال: يا عائشة، إذا لم أذهب فماذا سنأكل؟ الفأس هي رفيقتي الوحيدة، والغابة هي مصدر رزقنا. سأكون حذراً وأعود قبل الغروب. استيقظ غالب في الصباح الباكر قبل أن يبزغ الفجر. ارتدى معطفه، حمل فأسه، وودع زوجته وابنته بقبلة على الجبهة. خرج إلى الظلام
يسير في الطريق الترابي الضيق المؤدي إلى غابة الظلال. كان الضباب كثيفاً ذلك اليوم، يلتف حول الأشجار كأنه كائن حي يتنفس. خطواته كانت ثقيلة على الأرض الرطبة، وصوت الفأس المتأرجحة على كتفه يرن في الصمت. دخل الغابة وشعر بالبرودة تخترق عظامه. الأشجار هنا كانت عملاقة، جذوعها مغطاة بالطحالب، وأغصانها تتشابك في السماء كأيدي عملاقة. كان غالب يعرف بعض الطرق، لكنه هذه المرة قرر التوغل أعمق قليلاً بحثاً عن أخشاب جافة أكثر قيمة. قطع شجرة ميتة أو اثنتين، ثم سمع صوتاً غريباً. كان عواء مكتوما يشبه مزيجا بين أنين حيوان جريح وصرخة إنسان يعاني. توقف غالب، قلبه يدق بشدة. ربما ذئب، همس لنفسه. كان يعرف أن الذئاب خطرة، لكن صوت الألم في ذلك العواء جعله يشعر بالشفقة. اقترب بحذر، ممسكا فأسه بقوة، يزيح الأغصان عن طريقه. بعد دقائق وصل إلى بقعة صغيرة بين الأشجار، حيث كان فخ حديدي قديم منصوبا منذ زمن بعيد. ربما تركه صيادون ماتوا أو هربوا. في الفخ كان ذئبا هائلا رمادي اللون، جسده قوي وعضلي، لكنه مصاب. ساقه الخلفية اليسرى محاصرة في أسنان الفخ الحديدية، والدم يسيل من الجرح. كان الذئب يحاول التحرر، لكنه ضعف. رفع رأسه عندما سمع غالب، ونظر إليه بعينين خضراوين تلمعان في الظلام كجواهر سحرية. لم تكن نظرة وحش جائع عادي، كانت نظرة ذكية مليئة بالألم والتوسل، كأنها تحمل كلاما لم ينطق. وقف غالب على بعد خطوات يرتجف. يا إلهي، هذا الوحش كبير جدا. لو قتلته لبعت جلده في السوق مقابل ما يكفي لشهور، ولحم الذئب يمكن أن يطعم عائلتي أياما. اقترب أكثر رافعا فأسه، لكن الذئب لم يزمجر ولم يحاول مهاجمته، بل مال برأسه قليلا وأطلق أنينا خافتا. تذكر غالب قصص جده القديمة التي كان يرويها حول النار في ليالي الشتاء. من يرحم الوحش في الغابة قد يجد فيه خيرا أكبر مما يتخيل، فالغابات مليئة بالأسرار، والرحمة تفتح أبوابا مغلقة. تردد غالب طويلا، الجوع يدق في بطنه والخوف يملأ قلبه، لكنه أخيرا ألقى الفأس جانبا ومد يده المرتجفة نحو الفخ. اهدأ أيها الوحش، سأساعدك وليكن ما يكون. فتح الفخ بصعوبة بالغة، مستخدما قوة ذراعي وخشبة قوية كرافعة. أخرج ساق الذئب المجروحة بحرص شديد، ثم تراجع خطوة إلى الوراء. نهض الذئب ببطء يهز جسده، ووقف شاهقا أمام غالب. كان طوله يقارب طول رجلين، وعيناه لا تتركان وجه الحطاب. للحظة شعر غالب أن الزمن توقف، ثم انطلق الذئب يركض بين الأشجار، متواريا في الضباب دون أن ينظر خلفه. جلس غالب على الأرض يلهث. ماذا فعلت؟ تركت الفرصة تذهب. شعر بخيبة أمل عميقة، لكنه شعر أيضا براحة غريبة في قلبه. جمع بعض الحطب القليل الذي قطعه وحمله على ظهره، وعاود السير نحو القرية. كان النهار قد تقدم، والشمس تحاول اختراق الضباب بصعوبة. عندما عاد إلى الكوخ كانت عائشة وروضة تنتظرانه. رأت عائشة تعبه فسألته:
ماذا حدث يا غالب؟ تبدو شاحبا. نوى لها القصة باختصار دون أن يذكر النظرة الغريبة في عيني الذئب. قالت روضة بصوتها الطفولي: أبي، أنت بطل، رحمت الحيوان والله سيباركك. ابتسم غالب ابتسامة ضعيفة وجلس ليأكل القليل من الحساء، لكنه لم يستطع النوم تلك الليلة. كان يفكر في الذئب وفيما إذا كان قد ارتكب خطأ كبيرا أم فعل الشيء الصحيح. خارج الكوخ كانت الرياح تهب بقوة وصوت عواء بعيد يأتي من الغابة، كأنه شكر أو إشارة لما هو آت. مرت الأيام التالية بنفس الروتين الشاق. خرج غالب مرة أخرى إلى الغابة، لكنه لم يجد الذئب. كان يقطع الحطب بحذر أكبر، ينظر حوله باستمرار. في إحدى الليالي جلس مع عائلته حول النار يروي قصصا قديمة لروضة عن الفرسان والمغامرات. كانت الفتاة تسأل: أبي، هل ستجد كنزا يوما ما ونصبح أغنياء؟ ضحك غالب: الكنز الحقيقي هو صحتكما وسلامتكما يا بنيتي. لكنه في قرارة نفسه كان يحلم بالثراء، بالبيت الحجري الدافئ والطعام الوفير والأرض التي لا يستطيع الأمير أن ينتزعها. وفي اليوم الخامس بعد حادثة الذئب عاد غالب من الغابة مبكرا قليلا. كان الجو غائما والمطر يهطل بخفة. دخل الكوخ وجلس متعبا، لكنه لم يعلم أن حياته على وشك أن تتغير إلى الأبد. في منتصف تلك الليلة سمع طرقا خفيفا على باب الكوخ الخشبي. نهض غالب بحذر ممسكا فأسه وفتح الباب ببطء. هناك في ظلام الليل الممطر وقف الذئب نفسه، عيناه الخضراوان تلمعان وجسده يقف بثبات رغم الجرح الذي بدا وكأنه بدأ يشفى. لم يكن الذئب يهاجم، بل نظر إليه نظرة هادئة، ثم فتح فمه وتكلم بصوت عميق هادئ يشبه صوت فارس نبيل من عصر مضى: أنا فارس الأمير سيف، فارس من عصر الملوك القدماء، مسحورا إلى جسد ذئب بسبب لعنة ساحرة شريرة منذ مئات السنين. أنت أول من رحمني منذ قرون طويلة. الآن سأريك طريق الثراء، لكن بشرط واحد: لا تخبر أحدا بسري حتى ينكسر السحر تماما. وقف غالب مذهولا، قلبه يدق كطبول الحرب. كان يظن أنه يحلم، لكن صوت الذئب كان حقيقيا والمطر يبلل فراءه الرمادي. مد الذئب رأسه قليلا كدعاية لاتباعه. خرج غالب مع الذئب تحت المطر الخفيف يتبعه إلى أعماق الغابة. قاده الذئب عبر مسارات سرية لم يكن يعرفها بين الأشجار القديمة والصخور المغطاة بالطحالب. بعد ساعة من السير وصلا إلى شجرة بلوط عملاقة، جذعها أكبر من أي شجرة رآها غالب في حياته. كان الجذع مجوفا جزئيا وداخله درج سري يؤدي إلى كهف قديم. دخل الكهف وأشعل غالب شعلة من غصن جاف. كانت الجدران ملية بنقوش قديمة لفرسان وصلبان، والأرض مغطاة بصناديق خشبية مغلقة. فتح أحدها فانبعثت منها بريق الذهب والفضة والجواهر. كانت كنوز الفرسان القدماء الذين اختبأوا هناك هربا من الحروب والاضطهاد قبل قرون. قال الذئب: خذ جزءا صغيرا فقط في البداية وبعه بحذر،
لا تطمع، وإلا ستجلب الخراب على نفسك وعائلتك. أخذ غالب حفنة من العملات الذهبية والجواهر الصغيرة وعاد إلى الكوخ قبل الفجر. في الأيام التالية بدأ يبيعها بحذر في أسواق بعيدة، متظاهراً أنه وجدها بالصدفة. بدأ المال يتدفق تدريجياً وتحسنت حياة العائلة. اشترى طعاماً أفضل وثياباً جديدة وبدأ يبني بيتاً أكبر. لكن الثراء الجديد لم يمر دون أن يلاحظه أهل القرية. بدأ الحسد ينمو، خاصة عند الأمير الطماع الذي أرسل جواسيسه. كان غالب يعود إلى الغابة لمساعدة الذئب بأعشاب شافية ولحم طازج، ويستمع إلى قصصه عن الماضي. هكذا بدأت رحلة غالب نحو الثراء، مليئة بالأسرار والمخاطر، في غابة مليئة بالعجائب. تابع غالب سيره خلف الذئب في تلك الليلة الممطرة، وقد امتلأ قلبه بالدهشة والخوف معا. كان المطر يهطل بخفة على أوراق الأشجار، وصوت خطواتهما يختلط بصوت الرياح الخفيفة بين الجذوع العملاقة. لم يتكلم الذئب كثيرا في البداية، بل كان يتقدم بخطى واثقة، كأنه يعرف كل شبر في غابة الظلال. أما غالب فكان يمسك بفأسه بقوة، ينظر حوله باستمرار، خوفا من أن يظهر أحد أو يهاجمه وحش آخر. بعد ساعة من السير المتواصل وصلا إلى الشجرة العملاقة التي ذكرها الذئب. كان جذعها أعرض من أي شجرة رآها غالب في حياته، وكأنها شجرة قديمة من عصر الأسلاف. أشار الذئب برأسه إلى فتحة مجوفة في الجذع، فدخل غالب بحذر وأشعل شعلة صغيرة من غصن جاف حمله معه. نزلا درجا حجريا قديما يؤدي إلى كهف واسع تحت الأرض، جدرانه منقوشة بنقوش قديمة تصور فرسانا يحملون سيوفا ويرفعون رايات، وصلبانا تتدلى منها رموز غامضة. فتح غالب صندوقا خشبيا كبيرا مغلقا بقفل صدئ، فانبعث منه بريق لامع يملأ الكهف. كانت العملات الذهبية والفضية متراكمة، وجواهر ملونة تتلألأ كنجوم سقطت من السماء، وسيوف مزخرفة وأقمشة حريرية محفوظة بعناية. نظر غالب إلى الذئب وقال بصوت مرتجف: هذا كنز لا يصدق، كيف بقي هنا كل هذه السنين دون أن يجده أحد؟ أجاب الذئب بصوته العميق الهادئ: لأن السحر يحميه، أنا حارسه منذ لعنت منذ مئات السنين. فقط من يملك قلبا نقيا مثل قلبك يستطيع الوصول إليه. خذ الآن جزءا صغيرا، لا تطمع، فالطمع يجلب اللعنة أسرع مما تجلب الرحمة البركة. أخذ غالب حفنة محدودة من العملات الذهبية والجواهر الصغيرة، وضعها في كيس جلدي صغير، ثم عاد مع الذئب إلى الكوخ قبل أن يبزغ الفجر. نام قليلا وقام في الصباح متعبا لكنه سعيد. في الأيام التالية سافر إلى سوق بعيد في قرية مجاورة، وباع بعض القطع بحذر شديد، متظاهرا أنه عثر عليها أثناء حطابته. عاد بالمال الوفير، فاشترى طحينا طازجا ولحما وثيابا جديدة لعائشة وروضة. بدأت حياة العائلة تتحسن تدريجيا. بنى غالب غرفة إضافية من الحجر للكوخ، واشترى بعض الدجاج والماعز، وأصبح الطعام على المائدة أفضل وأكثر وفرة. كانت روضة سعيدة جدا، ترقص حول المنزل الجديد وتقول: أبي، أصبحنا أغنياء، هل هذا بفضل الذئب الذي رحمته؟ فيبتسم غالب ويضع إصبعه على فمه: هذا سر بيننا يا بنيتي، لا تخبري أحدا. أما عائشة فكانت تشعر بالقلق. قالت له ذات ليلة وهما جالسان أمام النار: غالب، هذا المال جاء فجأة،
أخشى أن يجلب لنا الحسد. الناس في القرية يتساءلون كيف تحسنت أحوالنا بهذه السرعة. كان غالب يطمئنها، لكنه في قرارة نفسه كان يعرف أنها على حق. مع مرور الأسابيع بدأ أهل القرية يلاحظون التغيير. كان غالب يتصدق على الفقراء ببعض الطعام والمال فيبني سمعة طيبة، لكن الحساد لم يهدأوا، خاصة الأمير المحلي الطماع الذي كان يسمع تقارير جواسيسه عن الحطاب الذي أصبح فجأة ميسور الحال. أرسل الأمير رجالا للتجسس على غالب يراقبون تحركاته نحو الغابة. في إحدى الليالي عاد غالب إلى الغابة ليحمل أعشابا شافية للذئب. وجده جالسا قرب الشجرة العملاقة وقد تحسن جرح ساقه كثيرا. جلس غالب بجانبه وسمع منه قصة لعنته. قال الذئب: كنت فارسا نبيلا يدعى سيف، أخلصت للملك القديم ودافعت عن المملكة ضد الغزاة، لكن ساحرة شريرة أرادت الاستيلاء على السلطة فلعنتني بهذا الجسد عندما رفضت مساعدتها. لن ينكسر السحر إلا إذا ساعدني قلب نقي مثل قلبك، وأكملت أعمال الخير حتى يأتي اكتمال القمر في الشهر الثالث. وعد غالب بمساعدته، وعاد يحمل له لحما طازجا وأعشابا. في الطريق عاد شعر أنه مراقب. كان أحد جواسيس الأمير يختبئ بين الأشجار، لكنه هرب عندما سمع عواء الذئب البعيد الذي أخافه. ازدادت ثروة غالب شيئا فشيئا. بنى بيتا حجريا أكبر على أرض اشتراها خارج القرية، له جدران قوية ومدفأة كبيرة. أصبح يدعى في القرية غالب غني، وجاء الناس يطلبون مساعدته في الديون أو شراء البذور. ساعد الكثيرين وبنى خزانة ماء عامة للقرية، فزاد احترامهم له. لكن الأمير شعر بالغيرة الشديدة وقال لمستشاريه: هذا الحطاب يخفي سرا، أريد أن أعرف من أين يأتي بكل هذا المال. ذات يوم أثناء عودة غالب من الغابة بحملة جديدة من الكنز، واجهه مجموعة من رجال الأمير في الطريق. قال قائدهم: أين تحصل على هذا الذهب يا حطاب؟ هل وجدت كنزا في الغابة؟ يجب أن تعطي نصيب الأمير منه. رد غالب بهدوء: أنا أعمل بجد وأبيع ما أجده أحيانا، ليس لدي كنز. لكنه شعر بالخطر. عاد إلى الذئب مستعجلا وروى له ما حدث. قال الذئب: كن حذرا، الطمع يعمي العيون، سنسرع في خططنا. ساعدني بجلب بعض الزهور النادرة من قلب الغابة غدا. في اليوم التالي ذهب غالب أعمق في الغابة بحثا عن الزهور. كانت الغابة أكثر كثافة هناك، والأشجار تكاد تسد الشمس. سمع أصواتا غريبة ووجد نفسه محاطا بذئاب صغيرة جائعة. صاح بقوة، وجاء الذئب الكبير يركض لينقذه، يزمجر بشدة، فهربت الذئاب. أنقذه الذئب وقال: الغابة لها أسرارها، لكن الصداقة تحمي. مع مرور الوقت أصبح غالب يزور الذئب بانتظام. كان يستمع إلى حكاياته عن المعارك القديمة والفرسان والشرف. تعلم غالب الكثير عن الصبر والرحمة والشجاعة. في المنزل كانت روضة تكبر وتساعد أمها، وأصبحت العائلة أكثر تماسكاً وسعادة. اشترى غالب أرضاً خصبة وبدأ يزرع فيها، وأعطى جزءاً من الحصاد للفقراء. لكن الحسد في القرية ازداد. جاء بعض الرجال الطماعين إلى بيته يطلبون المزيد، وهمسوا خلف ظهره.
أرسل الأمير جاسوسا أكثر ذكاء ليتبع غالبا ليلا. في إحدى الليالي كاد الجاسوس يكتشف الشجرة العملاقة، لكن عواء الذئب أخافه وأجبره على الفرار. شعر غالب بالضغط يزداد. قال للذئب ذات ليلة: الأمير يراقبنا، ماذا لو اكتشف الكهف؟ أجاب الذئب: السحر يحميه، لكن يجب أن نكون أسرع. ساعدني في مهمة أخرى وسنقترب من كسر اللعنة. استمر غالب في عمله السري، يبيع القطع تدريجيا ويبني ثروته ببطء وحكمة. أصبح بيته ملاذا للفقراء وأصبح يعرف بكرمه، لكن التوتر كان ينمو في الخفاء والأمير يخطط لخطوة أكبر. كانت الليالي تمر والقمر يقترب من اكتماله، وغالب يشعر أن حياته تتجه نحو منعطف خطير. في نهاية هذه الفترة عاد غالب إلى المنزل بعد مهمة ناجحة يحمل مالا جديدا، لكنه وجد رسولا من الأمير ينتظره عند الباب يدعوه إلى قصر الأمير لاستجوابه. شعر غالب بالقلق الشديد، لكنه قرر الذهاب بحكمة محافظا على سره. دخل غالب قصر الأمير وقلبه يدق بعنف. كان القصر مبنيا من حجارة رمادية قوية محاطا بأسوار عالية وجنود يحملون الرماح. استقبله مستشار الأمير بابتسامة باردة وقاده إلى القاعة الكبرى، حيث كان الأمير جالسا على عرشه الخشبي المزخرف. كان الأمير رجلا في الخمسين، ذا وجه حاد وعينين ضيقتين تعبران عن الطمع والشك. قال الأمير بصوت جهوري: أهلا بغالب الحطاب الذي أصبح غنيا فجأة. يقول أهل القرية إنك تبني بيتا حجريا وتتصدق بسخاء. من أين يأتي كل هذا المال يا رجل؟ هل وجدت كنزا في غابة الظلال؟ انحنى غالب احتراما وقال بهدوء: يا سيدي الأمير، أنا حطاب بسيط أعمل بجد. أجد أحيانا قطعا قديمة أثناء عملي في الغابة، أبيعها بحذر وأنفق المال على عائلتي والفقراء. ليس لدي كنز مخفي. نظر إليه الأمير طويلا، ثم أمر بتفتيش بيته سرا، لكنه لم يجد دليلا واضحا. حذر غالبا قائلا: إذا كنت تكذب فسأنتزع كل ما تملك، أما إذا أخبرتني بالحقيقة فسأعطيك حصة كبيرة. خرج غالب من القصر وقد شعر بالخطر يحيط به من كل جانب. عاد إلى بيته مسرعا وروى لعائشة ما حدث. قالت له زوجته باكية: يا غالب، دعنا نترك هذا كله ونعود إلى حياتنا القديمة. الغنى جلب لنا المتاعب. لكنها طمأنها وقرر أن يزور الذئب في تلك الليلة نفسها. وجده بانتظاره قرب الشجرة العملاقة. روى له غالب ما جرى في القصر. قال الذئب بصوته العميق: الأمير طماع، لكنه لا يستطيع اختراق السحر، لكن يجب أن نسرع. الليلة ستكون القمر أقرب إلى الاكتمال. أحضر لي زهرة القمر النادرة التي تنمو فقط في أعماق الغابة قرب النهر السوداء. ذهب غالب في الصباح التالي إلى أعماق الغابة. كانت الطريق صعبة مليئة بالوحول والأشواك. سمع أصوات حيوانات برية وشعر بأن عيونا تراقبه. بعد ساعات طويلة وصل إلى النهر السوداء، حيث كانت الزهور تتلألأ تحت ضوء القمر الخافت. جمعها بحرص، لكنه فوجئ بجنود الأمير يظهرون فجأة من بين الأشجار. كانوا قد تتبعوه. صاح قائدهم: الآن عرفت سرك، ستأخذنا إلى الكنز أو نموت هنا. رفع غالب يديه، لكنه لم يستسلم. في تلك اللحظة جاء الذئب يركض كالريح، يزمجر بقوة هائلة. خاف الجنود وهربوا مذعورين، يتركون أسلحتهم خلفهم. أنقذ الذئب غالبا مرة أخرى وقال:
هذه آخر مرة تستطيع فيها النجاة بهذه الطريقة، يجب أن ننهي الأمر قريباً. عاد غالب إلى البيت متعباً لكنه سعيد بنجاح مهمته. في الأيام التالية ازدادت زياراته إلى الكهف بحذر أكبر. كان يأخذ كميات أكبر قليلاً من الذهب يبيعها في أسواق أبعد. بنى مدرسة صغيرة لأطفال القرية وجسراً خشبياً قوياً على الوادي، وساعد الفلاحين في شراء بذور جديدة. أصبح الناس يحبونه أكثر ويمدحونه بكرمه، مما أثار غيرة الأمير أكثر. في إحدى الليالي اجتمع بعض الحساد من القرية مع رجال الأمير. خططوا للإمساك بغالب أثناء خروجه ليلاً. علم غالب بالخطة من أحد الفقراء الذين ساعدهم سابقاً، فحذر الذئب. قررا أن ينقلا جزءاً كبيراً من الكنز إلى مكان أكثر أماناً داخل الكهف. خلال تلك الليلة المظلمة حمل غالب ومساعده الذئب صناديق ثقيلة عبر الممرات السرية. كان العمل شاقاً والعرق يتصبب من جبينه، لكنهما نجحا قبل أن يصل الحساد. في اليوم التالي داهمت مجموعة من رجال الأمير بيت غالب، فتشوا كل غرفة لكنهم لم يجدوا شيئا. غضب الأمير غضبا شديدا وأمر باعتقال غالب لمدة يومين في زنزانة القصر. في الزنزانة جلس غالب يفكر في عائلته وفي الذئب. كان يخشى أن يكتشف السر، لكن الذئب بذكائه أرسل عواء خاصا في الليل أخاف الحراس، فسمحوا لغالب بالخروج بعد تدخل بعض أهل القرية الذين دافعوا عنه. خرج غالب أقوى إرادة، ذهب مباشرة إلى الغابة حيث كان الذئب ينتظره. قال الذئب: اللعنة على وشك أن تنكسر. في ليلة اكتمال القمر القادمة يجب أن تقوم بطقس بسيط. تضع زهرة القمر على جرحي القديم وتردد كلمات الرحمة 3 مرات، لكن الأمير سيحاول منعنا. استعد غالب لليلة الحاسمة. أخفى بعض الذهب في مكان آمن لعائلته، وأوصى عائشة وروضة بالصبر. في تلك الفترة ساعد المزيد من الفقراء. مع اقتراب الليلة الكبرى شعر غالب بتوتر شديد. خرج في الليلة السابقة ليجمع آخر ما يحتاجه. واجه في الطريق ذئابا متوحشة أخرى، لكن صديقه الذئب حاربهم ببسالة. أصيب الذئب بجرح جديد، لكنه قال: هذا الجرح الأخير قبل الحرية. عاد غالب إلى البيت وقضى الليلة مع عائلته، يروي لروضة قصص الشجاعة والرحمة. كانت الفتاة تشعر بالفخر بوالدها، أما عائشة فكانت تدعو له بالسلامة. في صباح اليوم التالي سمع غالب أن الأمير أعلن عن مكافأة كبيرة لمن يدل على سر الحطاب الغني. ازداد التوتر في القرية. جاء بعض الجيران الطماعين يسألون غالبا عن السر، لكنه حافظ على صمته. في المساء توجه إلى الغابة للمرة الأخيرة قبل الليلة الحاسمة. كان القمر يبدأ في الامتلاء والرياح تحمل همسا غريبا بين الأشجار. وصل إلى الشجرة العملاقة حيث كان الذئب جالسا بهدوء، عيناه تلمعان بأمل كبير. قال الذئب: غدا يا غالب سيقرر مصيرنا. إذا نجحنا سأعود فارسا، وستصبح أنت أغنى رجل في القرية بجدارة، لكن إذا فشلنا فقد نفقد كل شيء. جلس غالب بجانبه طويلا يتحدثان عن الماضي والمستقبل. شعر غالب أن صداقتهما أصبحت أقوى من أي كنز. عاد إلى البيت قبل الفجر مستعدا لما سيأتي. كانت الغابة تهمس بأسرارها، والقمر يراقب من فوق في انتظار اللحظة التي ستغير حياة الحطاب إلى الأبد. في تلك الأثناء كان الأمير يخطط لهجوم كبير على الغابة في اليوم التالي.
غير مدرك أن قوى أكبر من طمعه على وشك أن تتدخل. كان غالب يعلم أن الاختبار الأكبر قد بدأ، وأن قلبه النقي هو سلاحه الوحيد. في ليلة اكتمال القمر، خرج غالب من بيته بهدوء بعد أن طمأن عائشة وروضة. كانت الرياح تهب باردة، والقمر يلقي ضوءه الفضي على غابة الظلال كأنه يشهد على حدث عظيم. حمل غالب الزهور النادرة والأعشاب الشافية في كيس جلدي، ومضى نحو الشجرة العملاقة حيث كان الذئب بانتظاره. كان قلبه يدق بقوة، إذ كان يعلم أن هذه الليلة ستحدد مصيره ومصير صديقه. وصل غالب إلى المكان، فوجد الذئب جالساً تحت ضوء القمر، عيناه الخضراوان تلمعان بأمل عميق. قال الذئب بصوته العميق: حان الوقت يا غالب، ضع زهرة القمر على جرح ساق القديم، وردد كلمات الرحمة 3 مرات بقلب خالص. لكن كن حذراً، فالأمير وجنوده يقتربون. لم يتردد غالب، ركع بجانب الذئب، وضع الزهرة بلطف على الجرح الذي شفي جزئياً، ثم أغمض. في تلك اللحظة سمع غالب أصوات خطوات وصيحات. كان الأمير قد جاء على رأس مجموعة من جنوده يحملون المشاعل والسيوف. صاح الأمير: التقطوه، هذا الحطاب يخفي كنزاً في الغابة وسأنتزعه منه. اندفع الجنود نحو غالب، لكن الذئب قفز أمامهم يزمجر بشدة، مما أوقفهم لحظات. فجأة انفجر ضوء أبيض ساطع من جسم الذئب. ارتفع الجسد الرمادي وتحول تدريجياً إلى رجل طويل القامة عريض المنكبين، يرتدي درعاً قديماً لامعاً ويحمل سيفاً مزخرفاً. كان الفارس سيف، ذا لحية مهذبة وعينين خضراوين مليئتين بالحكمة. وقف سيف أمام الجنود وقال بصوت جهوري: أنا فارس الأمير سيف، حارس هذا الكنز منذ قرون. لقد كسرت اللعنة بفضل رحمة هذا الرجل النقي. من يمس غالباً فكأنه مسني. ذهل الأمير وجنوده، تراجع بعضهم مذعورين، لكن الأمير الطماع صاح: كذب، هذا سحر، اقتلوهم جميعاً وخذوا الكنز. اندلعت معركة قصيرة، قاتل سيف ببسالة، وساعده غالب بفأسه القديمة. كان الفرسان القدماء الذين رسمتهم جدران الكهف يبدو أنهم يساعدون بطريقة غامضة، إذ سقطت أغصان ثقيلة على بعض الجنود وتعثر آخرون في الظلام. انتهت المعركة بانتصار سيف وغالب. ألقى الجنود أسلحتهم وهربوا، ووقف الأمير وحده يرتجف. قال له سيف: اذهب يا أمير، وتعلم أن الطمع يؤدي إلى الخراب. أما غالب فهو الوريث الشرعي لهذا الكنز بفضل قلبه النقي. انسحب الأمير مذلولاً، مدركاً أنه خسر كل شيء. دخل سيف وغالب إلى الكهف، وأخرجا الصناديق المتبقية. أصبح غالب يملك ثروة هائلة من الذهب والجواهر والأراضي. عادا إلى القرية في الصباح، وكان سيف يركب جواداً أبيض ظهر فجأة كأنه من السحر. اجتمع أهل القرية حولهم مندهشين. روى سيف قصته أمام الجميع، وأعلن أن غالب هو صديقه ووريثه. أصبح غالب أغنى رجل في القرية، بل في المنطقة كلها. بنى قصراً متواضعاً لكنه فخم، له جدران حجرية قوية وحدائق خصبة. أعطى الكثير من الثروة للفقراء، وبنى مسجداً كبيراً ومدرسة للأطفال، وخزانات ماء ومخازن حبوب تكفي القرية لسنوات. أصبح يدعى غالب الغني أو غالب الكريم، وكان الناس يأتون إليه للحكمة والمساعدة.
عاشت عائشة سعيدة، وقد أصبحت ترتدي ثياباً فاخرة وتعتني بحديقة منزلها. أما روضة فقد كبرت فتاة جميلة مثقفة وساعدت والدها في أعمال الخير. أما سيف فبقي في القرية فترة يعلم غالب فنون الفرسان والحكمة، ثم سافر ليبحث عن بقايا مملكته القديمة، واعداً بالعودة. مع مرور السنين أصبح غالب رجلاً حكيماً محترماً، لم ينس أيامه الفقيرة، فظل يخرج أحياناً إلى الغابة يقطع الحطب بنفسه تذكراً لماضيه. علم أبناء القرية أن الرحمة هي أعظم كنز، وأن الطمع يدمر صاحبه. رويت قصته في الليالي حول النيران، وأصبحت أسطورة تروى للأجيال. في يوم من الأيام جلس غالب مع عائلته في حديقة قصره ينظر إلى غابة الظلال البعيدة. قال لروضة: يا بنيتي، الذئب الذي رحمتيه كان فارساً، والرحمة التي أعطيتيها فتحت أبواب الثراء. تذكري دائماً أن القلب النقي أقوى من أي سيف أو ذهب. وهكذا انتهت رحلة غالب الحطاب من الفقر إلى الغنى، ليس بالكنز فقط، بل بالكرم والشرف الذي جعله أعظم رجل في القرية. بقيت غابة الظلال تهمس بأسرارها، وأصبحت القرية مزدهرة بفضل رجل واحد رحم وحشاً فوجد فيه أخاً نبيلاً. والخلاصة التي رويت حتى اليوم: من يرحم في الشدة يكافأ في الرخاء، ومن يطمع يبقى أفقر الخلق حتى لو ملك الدنيا.